اهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى ان هذا الفيديو تلقاكم في صحه جيده يا رب. كيف ما شفتوا من هذا لا مينياتور او من العنوان، فاليوم غادي نوجد معكم واحد العشيوه سهله ولا بلوتو غديوه فريمون سهله بزاف، وهي البرجر. برجر في الميزون. فريمون هاد الاكله ما كاينش اللي ما تيبغيهاش، تيبغيوها فريمون الكبار والصغار. فهي الصراحه فريمون كتجي بنينه، سورتو الا صوبناها في الدار وصوبناها عن حب، ثقوا بيا كتجي فريمون بنينه بزاف. الوغ اول حاجه كنحتاجو وهو الصوص ديال البرجر. انا دائما بصراحه كناخذ لا مارك ديال بيمبو. فريمون لا مارك ديال بيمبو راه معروفه، كتكون في مرجان، كتكون في عيسما، في بيان، في اي بلاصه مشيتو ليها فريمون عندهم زعما الكاليتي زوينه. غادي ناخذ الكفته ديال الدجاج اولا ديال لا دند. عندي بيان سور الخس، عندي الفرomage. بالنسبه للفرomage فانا كناخذ نورمالمون ديال كازينو. هاد المره هذا ما لقيتش كازينو، لقيت غير اور بلون. مي فريمون فاش جربتو لانني ديجا حليتو جربت منه، مي فريمون فاش كليت منه حتى اور بلون بصراحه بنين بزاف. دائما حاولوا انكم ملي تبغيو ديروا ديروا البرجر، حاولوا انكم تاخذوا الفرomage ديال البرجر، لان كتكون فيه شويه نكهه ديال البرجر. وعندي مكاشة اللي ديجا سويتها عفوا في مقيله مع شويه زويته، وعندي بصيله حتى هي اللي ديجا سويتها، وعندي الكورنيشون. الو خليكم معايا باش ندوزو الوصفه. الو بالنسبه للكفته انا غادي ناخذ اون كونتيتي تقريبا، غادي نحتاج بيان سور في 4 ديال لي برجر، وغادي ندير فيها بيان سور العطريه باش ما تجيش الفيديو بيان سور طويله. فبالنسبه للعطريه درت فيها الربيع، درت التحميره، الكمون، الابزار والخرقوم. نخلط بيان سور مزيان هادشي ديالي. بالنسبه للكفته فيمكن لكم بيان سور تشروها معطره، غير انا ما كنفضلش نشريها معطره عفوا. كنقول اللهم نعطرها بوحدي في الدار. الوغ فمور ما وجدت بيان سور الكفته ديالي، ها هي خليتها بيان سور تدخلت فيها العطريه مزيان. فانا غادي ناخذ اي حاجه غادي بيان سور نبغيو نخدمو فوقها الكفته، نديرو فيها البلاستيك الغذائي على هاد الطريقه هادي، غير باش من نبغيو نهزو الكفته ما تبقاش مشدوده لينا في البلان طرافاي ولا في التبصيل. هكا ناخذ كونتيتي من الكفته، نحاول ما نديرش كفته غليظه بزاف وما نديرهاش رقيقه بزاف. يمكن لكم تخدموا غير هكذا بايديكم بطريقه عاديه. انا بصراحه كنفضل انني نخدم بهذا لو سيركل باش تجيني مقاده. الا بانت لكم خديتوا الكفته بزاف يمكن لكم تنقصوا بحال اللي طرا لي دابا. كيف ما قلت لكم ماشي بالضروري ديروا ان سيركل. الا كنتو زعما فوزيت كومبيتونط انكم ديروا كفته هكذا مدوره، فكتكتفيو غير بصبيعاتكم كدوروها عادي. انا في الصراحه كتخرج ليا شويه عوجه فوالا بهذه الطريقه. وغادي نديرها بيان سور طيب ليا في مقيله فوالا.
هنايا بيان سور الكفيسه ديالي بغيت نوريكم واحد لاصوص دغيا كتوجد. بالنسبه للمايونيز كنحتاجو فيها بيان سور لا مايونيز. انا لا مايونيز كنصوبها في الدار. الا كنتو بيان سور مهتمين بالطريقه خليوها لي في لي كومونتير. بالنسبه لهاد لاصوص راه ماشي بالضروريه حتى هي، يمكن لكم بيان سور تستغناو عليها اولا تستعملوا جوج لا مايونيز بوحديتها. الوغ كندير لا مايونيز، كندير الكيتشوب، كندير اشالوت اولا دقيقات شويه اولا البصل المجفف، كندير الثومه بودره الا كانت عندكم الثومه اخرى استعملوها، وكندير بيان سور اون كونتيتي من الكورنيشون اللي محكوك. هنا تقريبا على جوج ديال لي كورنيشون كبار محكوكين. فوالا وكنخلط فريمون كتجي بنينه بزاف. جربوها على حسابي. الا ما كانت كيف ما سبق لي وقلت لكم ماشي ضروريه، نقول لكم تستغناو عليها وتستعملوا جوست لا مايونيز اولا غير الفرomاج، اي صوص عندكم كتفضلوها. يمكن لكم ديروها بالبرجر، في البرجر عفوا. سينو راه كاينه كتباع صوص برجر واجده في المحل التجاريه، غير انا اليوم سالات ليا لذلك اضطريت انني نصوب هاد لاصوص اللي فريمون كتعجبني. فوالا كتجي على هاد الشكل هذا. فوالا من بعد ما تقريبا كلشي وجد غادي ناخذ لاصوص ديالي. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يحمروا البرجر فيمكن لكم تحمروا، انا ما كنفضلش انني نحمرو. غادي نبدا بلاصوص هي الاولى. اللي سبق لي وجدتها معكم. اذا كان عندكم بيان سور هاد المكونات في الدار غير حاولوا انكم تجربوها لانها فريمون كتجي زوينه بزاف. تاني حاجه مور البرجر انا كندير الخس، هو اول حاجه. كندير بسيله. كنتمنى ان لو بلان دو طرافاي يكون كيبان لكم. فوالا كندير البسله كيف ما قلت لكم سبق لي راني ديجا صوديتها في زويته. الوغ بالنسبه للكفته راه انا عندي باقه سخونه فريمون سخونه. الناس اللي كيبغيو يديروا الفرomاج فوق الكفته فوق المقله عندك اون تري بون ايدي. صافي كو انا ما غناكلهمش دابا حتى غادي يباتوا، ما غناكلهم حتى غدا الصباح ان شاء الله لانهم غنديهم معايا الخدمه. لذلك ما غاديش ندوب الفرomاج على الكفته. اما الا كنتو نتوما غتاكلوا هذيك الساعه فما فيها باس انكم تخليو الكفته فوق البوطه واحد شويه، فوق منها بيان سور الفرomاج باش تاكلوا الفرomاج دايب. كندير معها اخر حاجه ماديشه وكنسد بالخبيز فيه لاصوص. وبيان سور راني كندي معايا صوص زايده. فوالا هذا هو البرجر ديالي كيجي على هذا الشكل هذا. فريمون كيجي زوين وكيجي بنين، ما كتسخاوش به كتسخاوش منه عفوا. انا غادي نكمل لي برجر ديالي كاملين ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي. فوالا فالبرجر ديالي كيجي على هذا الشكل هذا فريمون كيجي بنين. حاولوا البنات انكم تجربوه فريمون كيجي اقتصادي. حنا بيان سور ما كاينش فينا اللي ما كيبغيش لي فاست فود، وما فيها باس اننا نخدموا هادشي كامل في الدار وما نعرفوا اشنو كناكلوا. الوغ بالنسبه كيف ما قلت لكم هذا راه غدايا ديال غدا ان شاء الله. غادي نوجدو معكم بيان سور. بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني على لانش بوكس راني ديجا بارطاجيتو معكم المره الفايته. لانش بوكس راني كنت خديته يمكن تقريبا هذه شي 2 ولا 3 موا. هذا لانش بوكس فريمون زوين بزاف، كنسخن فيه في الخدمه، كيديه معاه ميم راجلي دي فوا الخدمه كيسخن فيه.
نحاول انا ندي معايا غير 3. جيسبر هادي غير لو باك يكفيني. كيف ما قلت لكم انا ما ذوبتش الفرماج لانني عارفه راسي غدا ان شاء الله غاديه بيان سور نسخن هكذا في الخدمه. نشوف كيفاش ندير باش يجوني 3 بهم. جو بونس با واش غادي يجوني 3 سينو غنضطر اني ندير غير 2. فوالا دونك البوكس ما خدنيش غنضطر ندير غير 2 حتى نرجع ان شاء الله وناكل لاكل. غادي ندي معايا جوست على موطارد لانني ميمكنلياش ندير القراعه ديال الصوص كاملين. هادو البنات حاولوا انكم تحتفظوا بهم. انا بصراحه كنحتفظ فيما كندير شي كوموند كتجيني اون ليفريزون للدار ديال الماكله فكنحتفظ بهادو. هاد المناسبه هادي ملي كنكون غادي للخدمه ما كنديرش معايا لي صوص كاملين، كندي معايا جوست هذاك الشيء اللي ساشي صغار. هذه هي غديوتي بالغطي ان شاء الله. ضروري ملي كنسالي خاصني بيان سور باش نخلي الا كنتو نتوما بحالي خليوها ليا في الكومونتير. فوالا هذه هي الغديوه ديالي. اي فوالا كانت هذه هي لا فيديو ديال اليوم. كنتمنى انها تنال اعجابكم. الا عجبتكم الفكره خليو لي دي كومونتير باش مره بيان سور نبارطاجي معكم الغديوات اللي كندي معايا الخدمه. الا كنتي وصلتي حتى لدابا كنتي مازال ما تابونيتيش تابوناي ومرحبا بكم في القناه. بسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.